وتكمله، بعدنا نفس القعده يعني، فلذلك ما مبدلين، نفس الرباط. نفس الملابس ونفس القعده هم راح ترجع مثل ما كنا. اي، نفس التسريحه. فهنا عندنا، هنا يقول لك روح للقطعه اللي قريتها ودور لي هاي المفردات. شو اريدك يا مفردة تدور لي؟ المفردة الأولى اللي هي تقول rules، القواعد أو قوانين. هنا تجي rules that everybody، الجميع، in the country، بالبلدة أو بالمنطقة أو بالدولة. must. country must، شنو must يعني؟ يجب. يجب، follow يتبع. متابعة. شنو هن ال rules، القوانين اللي الناس لازم تتابعها؟ شو يسمونها؟ laws، تمام، laws. فهذه الاولى، فهذا التعريف، هذا حفظ، بس ما مو تعريف حفظ تكتبه. ممكن والله ممكن يجي. يجي. بس اكثر شيء اسقاطات يجي، اكثر شيء اسقاطات، خيارات يعني، بس ما يجي تعال كتبه بفراغ، يعني نادرا ما يجي هيك شيء. Get information about a crime، تاخذ معلومات عن جريمة. جريمة. شنو يعني investigate؟ تحقيق، يتحقق. put someone in prison، تضع شخص في ال prison، بالسجن. شو تسوي له؟ حبسه. arrest، اعتقال، تحبسه، تعتقله. أخذناها. شو ما اخذت؟ الله يخليك، هسه اروح ادور لك اعتقال. اياها. استاذ، اعتقال. موجوده هنا. ما ترجمناها. بس ما بيها حيل ادور عليها، بس يلا. هناك قريناها. دورك. شلون ما ترجمناها؟ دورك استاذ. arrest، يعتقل. هذه شو تسوي لها؟ حفظ. حفظ. كلها حفظ استاذ، كتب عليه كلها حفظ. هاي حفظ. A person، شخص، who saw or heard something، شاف أو سمع شيء، at the time of a crime، بوقت يعني الجريمة. موقع الجريمة. شو يسمونه؟ هم قول ما أخذناها. لا، شاهد. شاهد، زين. A person who steals money from your pocket، من جيبك، شو يسمونه؟ نقري. ال pickpocket، النشال يعني الحرامي. حرامي. تمام، هذا شبيهن عيني؟ مين حفظ. اذا حفظ. حفظ. زين. نعم. police officer، هاي فراغات، هم نفس الشيء، هم روح دورها منها، بس انا دورت لك اياهن. حفظ. police officers، رجال الشرطة، can also، ممكن ايضا، traffic، traffic شنو تجي اياها؟ direct، يوجهون ال traffic، السير، so that drivers stay safe، يبقون بأمان السواق. حفظ. الثانية، police officers، رجال الشرطة، يستعملون شنو؟ radar، radar، speed speed gun، شنو؟ to make sure، حتى شو يسوون؟ يتأكدون. يتأكدون ان ال people، الناس. people are not driving too fast. لا يقودون بسرعة. مو كلش بسرعة، هنا تجي جدا يعني too fast، بسرعة يعني قصوى، ماشي؟ in a crime، بأي جريمة، scene، مسرح جريمة، they try to find، يحاولون إيجاد شو؟ إيجاد Evidence. أدلة قلنا. like fingerprints or foot. print. هاي اسقاطات، وتجي بعد هم اسئله بالقطعه، هم فراغات وهم اسقاطات تجي يعني، وهنا هاي دليلك انت بالموضوع. They also interview، يقابلون، شو يقابلون؟ witnesses. الشهداء. الشهود. الشهود. who might، الذين لربما، have some important information، لربما عندهم معلومات. معلومات عن ال crimes. فعندك witnesses، ما interview اياها. نكمل، related to the crime، عايد على على الجريمة. police officers، رجال الشرطة، Not- not only solve crimes، مو بس يحلون المشاكل، but also them. them عايدة على ال crimes. على الجرائم. على الجرائم، اللي هي شنو؟ prevent، قلناها ثلاث مرات. يمنع. يمنع، عاشت ايدك. for example، they watch crowded places where might act، for example crowded areas، الاماكن المزدحمه اللي تجذب ال pickpockets، النشاله. النشالة. فشو يسوون هم؟ شو يسوون لها؟ يوقفون به يعني. يظلون شو يسوون؟ موجودين، متواجدين. watch، يشاهدوها. يشاهدون. يعني يراقبوها يعني. فهنا يقول لك شو يراقبون؟ يراقبون المناطق المزدحمة، crowded places، اللي ال pickpocket لربما متواجدين بيها. يشتغل، تمام؟ يشتغل هم على بعض. ايه، عندنا هذا السؤال، هذا حفظ، هذا اسئله طويله، تقعد تحفظهن يعني. امتى عندك امتحان قلت لي؟ باكر. باكر رياضيات وانجليزي واحياء. لا، باكر عندي اسلامي. ها زين. وراه رياضيات. طيب، where وراه لا، مو إنجليزي. بعد. ما بعد. ادري شنو. Where do police officers go when a crime has وراه committed؟ فرنسي. ها جيد. اي، بس انا ما مستغني عني؟ لا، اي، وقعت، قلت لهم ما اريد ولا احضر محاضرته. عندنا كم واحد لوقي رادوا، قلت لهم. Where do police officers go when a crime has been committed؟ وين يروحون اذا جريمة صارت؟ They go to visit the crime أستاذ أحمد، scene. ليش قال go هنا؟ مو قلنا هناك نرسلهم؟ هنا براحتك، انت تقدر توصفها شلون ما تريد. نفس الشيء. Who helps واذا بذيك وقلت go ماكو مشكله، هم تمشي. لا لا، نفس الشيء هو، المهم توصل الفكرة. Who helps police officers identify fingerprints؟ من يساعد البوليس حتى يحددون ال fingerprints، البصمات؟ Fingerprints experts، ناس متخصصة. متخصصه بهذا بهذا الشيء يعني، هي يساعدون، help police officers identify fingerprints. ال experts قلنا شنو؟ خبراء. خبراء بهذا الموضوع. Where do pickpockets often commit crimes؟ ال pickpocket وين أكثر شيء يشتغلون؟ بالاماكن المزدحمه. They often commit crimes in crowded areas. أماكن مزدحمة. How can witnesses help the police؟ ال witness الشهود وليس الشهداء. شلون بالله؟ Help the police. They can شلون؟ معلومات. They can tell police what a crime sorry what a criminal، يعني المجرم، looks، شكله، شكله. looks like Looks. and what time a crime was. وقت الجريمه. وقت Time، وشكله، وقت وشكل. What should you do، ماذا يجب عليك فعله، if you are lost، إذا أنت ضايع، need help، تحتاج مساعدة؟ You can ask people You can ask police officer for directions، تسأل عن عن الاتجاه. الاتجاهات، تمام؟ نعم. سؤال أول، when، متى is being a police officer dangerous؟ شوكت إنه لما نصير police officer خطر. خطر؟ It can be dangerous، خطر، when you have to arrest somebody or stop a fight، لما لازم عليك تقبض على أحد المجرمين أو توقف عركة، صراع، عركة، مثل شلون هاي بين العشائر اللي تصير، شايفهم؟ When، متى، is the police station open؟ شوكت تفتح مركز الشرطة؟ It's open all the time، كل الوقت. Why does the police officer like his job؟ ليش يحب عمله؟ انطي سببين. He likes solving crimes، يحب حل المشاكل، إجرام، solving crimes، جرائم. He likes the feeling، يحب الشعور، that he is helping people، يحب شعور انه هو جاي يساعد. مساعدة الناس. او مثلا هاي خيار ثالث، he likes making his city a better place، يحب يسوي منطقته آمن. مكان امن، تمام؟ هذه هنا بصوره عامه، عود تحفظهم بعدين. طبعا هذا درسنا لليوم لانه اجى الاستاذ عبد علي.